اهلا بكم. النهارده هنصور حلقه عن حامه البخاره الاندونيسيه. قبل ما اقول لك الحامه ديت هي ايه وبلدها ايه وعامله كام وبتتربى ازاي وكل حاجه عنها، هتعمل كومنتات كتير وهتعمل شير للفيديو، ولو اول مره تسمع فيديو ليا هتشترك في القناه وتفعل الجرس، ويا ريت شير للفيديو عشان تشجعوني ان اعمل لكم فيديوهات كتير. طبعا دي حمامه البخاره. حمامة البخارة أو بيقولوا عليها البخاري. الحامة اتسمت حمامة البخارة على جزيرة بخارى الأندونيسية، يعني هي بلد الأصل بتاعها هي جزيرة بخارى الأندونيسية، بس هي المربين خدوها في دول أوروبا وطبعا فرخوا منها، وطبعا المربين الأوروبيين بيهتموا بأي حيوان أو أي طير، فأصبح إن إحنا بنستوردها من دول أوروبا أو ساعات من الخليج، لأن في مربين الخليج بيربوها مستوى عالي أوي. فهي حمامة البخارة حمامة هتخطف قلبك حرفيا، يعني حمامة من أجمل الحمام اللي انت تقعد تتفرج عليها بالساعة على منظرها الجميل وعلى مواصفاتها وعلى جمالها، لها جمال خاص عن أي حمام. الحمامة ديت يعني بتسرق المربيين، يعني لو في غاوي بيربي أي نوع تاني أو غاوي حمام مصري مثلا، تلاقيه مثلا ايه رايح جايب له جوز بخاري عشان من أحلى الحمام اللي ممكن تتربى أو اللي هي بتشدك إنك تربيها. طبعا الحمامة البخارة لها مواصفات، تمام؟ الحمامة عشان محبوسة عايزة تطير. الحمامة البخارة لها مواصفات اما تجيبها عشان ما يضحكش عليك. مواصفات الحمامة البخارة ايه بقى؟ اول حاجه الكريست اللي فوق ده اللي هو على دماغها، كل لما كبر وخد دايره زي ورده كده، بيقولوا عليه ورده او كريست، وخد دايره كبيره وكبر مساحته والشعر عليه بقى كثيف، كل ما الحمامه ديت بقى مستواها اعلى. دي اول نقطه. تاني نقطه الطاقيه اللي ورا. الطاقيه اللي ورا دي المفروض بتيجي من الودان او العرف، يعني في بيقولوا عليه طاقيه وفي بيقولوا عليه عرف، من الودان للودان، وكل لما كبرت وكل لما طلعت لفوق قبلت الكريست كل لما كان مستواها اعلى. طب نيجي لاهم حاجه انا بعتبرها في البخاره نمبر 1، هي ايه؟ اسر الحمامه. الحمامه ما تبقاش طويله زي الحمام المصري او الحمام المراسله، ما تبقاش طويله كده وهايفه، لا الحمامه تبقى كل ما نزلت كل اما تساوت بالارض كل ما بقى مستواها اعلى، تبقى واقفه كده مستويه بالارض، تمام؟ تالت حاجه او رابع حاجه هي الشرابات. اكتر الحمام البخارى اللي بيشوفه بيكون مستواه جامد بس الشرابات بتاعته مش عاليه، اللي في رجليه. الشرابات ديت كل ما علت كل ما بتدي الحمام منظر حلو مع الكريست ومع الطاقيه، بتدي الحمام مع جسمه بتديله منظر جميل. فالكريست ده الكريست مع الطاقيه مع الشرابات ديت بتدي حاجه جميله للبخارى. طب نيجي بقى لاسعار الحمام البخارى في مصر بتبقى ايه وايه دنيتها. بعد ما خلاص انت عرفت المواصفات، تبدا بقى سعر الحمام البخارى الشغال من 2000 وانت طالع، يعني ممكن حاجه تجيبها ل 15000 جنيه تكون طفره مستوى عالي، لكن هي الشغال من 2000، ممكن زغاليل من اول 1000 جنيه. بس طبعا دي المستوى، انت عرفت المستوى زي ما قلت لك، التقليب بقى كل حاجه. ممكن تلاقي زغلولين مثلا واللون برضه، ممكن تلاقي زغلولين دبل كريست عاملين 5000 مفيش مشكله، وفي حاجات تعدي زغاليل، في زغلول واحد بيتطلب فيه 5000. هي حسب الالوان والمستوى. الدبل كريست بيبقى مثلا اللون اسود والكريست بيبقى ابيض مع حته في الدين، فاهمين ازاي؟ يعني بيبقى حسب الالوان. لكن دولت لسه شباب ما اشتغلوش، ما شاء الله مستوى جامد او فوق الجامد، لسه طبعا بيقلشهم، هتشوفوا مستوى اعلى من كده منهم بكتير ان شاء الله. طبعا ده الذكر ودي الانثى. طب الحمام ده لو انت جايبه مناعته عامله ايه؟ الحمام ده مناعته جميله جدا ومناعته حلوه مش ضعيفه، بس الحمام ده بيحتاج اهتمام منك عن اي نوع تاني. وده ليه بقى؟ الحمام ده ريشه كثيف، فريشه كثيف بياخد دم كتير من جسمه، واما يجي يقلش بالذات عن اي حمام دم كثيف فبياخد دم كتير قوي، فاصبح اما ياخد دم كتير من جسمه ان هو محتاج منك اهتمام كبير زي فيتامينات، احماض امينيه، رافع مناعه، كل حاجه، وبيحتاج تهتم بريشه. طب اما يجي يشتغلوا او يتكاثروا، لازم حاجه مهمه بتعملها برضه وتاخد بالك منها في الحمام البخارى، وهو ايه بقى؟ انك بتقص الكريست ده عشان هو بينزل على عينه فما بيشوفش، مش هيعرفوا يتم عمليه التكاثر صح او يهتموا ببيضهم صح او اي حاجه. فانت بتسيبهم لما تيجي يشتغلوا او يتكاثروا، بتشيل الكريست اللي فوق ده بتشيله خالص، بتقصه بمقص كده او اي حاجه، بس كده الموضوع بسيط. لكن حمامه البخارى زي ما قلت لكم، لو اي حد قال لكم هي من مناطق تانية، لا انا ببحث بالظبط وبعدين بقول لكم. هي اتسمت على جزيره بخارى الاندونيسيه، ومن احلى الحمام انها تشدك. طبعا في ناس هتقول لك طب انا، الناس اللي هي بتحب تتاجر في الحاجه هتقول لك طب انا هجيبها
بس طب انا هجيبها هديها مصطفى. طب انا هجيبها بس انا عايز اعرف هي هتكسب ولا سوقها شغال ولا ايه بالظبط. فانا اقول لها طبعا سوقها شغال، الحمى البخاري سوقها شغال جدا، لو انت هتجيبها انك تفرخها وتبيعها هتكسب كتير جدا. وطبعا يا جدعان الناس اللي بيقول لك محدش بيشتري الحمام الغلا والكلام ده، لا مفيش الكلام ده خالص. كل لما تيجي تربي حمام وتشتري حاجه اعلى، خلي الباب مقفول ها، كل لما تيجي تشتري في الحمام وتشتري حاجه اعلى كل ما انت هتبيع بسرعه. يعني الحاجه العاليه مش بقول لك الغالي ثمنه فيه، الحاجه العاليه دي بتتباع بسرعه جدا. يعني اسرع حاجه تتباع المستوى العالي. المستوى انت فرخت حاجه عاليه من ديت وفرخت حاجه متوسطه، فهتيجي تبيع العالي ده هتلاقي مليون واحد عايز منك من المستوى العالي، هتلاقي مليون واحد بيرنوا عليك احنا عايزين فرخ من ده، تعرض الجوز يقول لك احنا عايزين من ده. طبعا التسويق انا منزل لكم فيديو التسويق بعد ما اسكت يا مصطفى، بعد ما تفرخ هتعرف تسوق صح. تمام؟ بعد ما تفرخ وتظبط الدنيا هتعرف تسوق صح، بس تفرخ المستويات العاليه، ما تجيش تفرخ لحاجه مستوى قليل وتقول التسويق بتاعها قليل، ما لازم التسويق بتاعها يبقى قليل. لكن لما تفرخ حاجه عاليه هتعرف تسوق صح وهتلاقي كتير بيكلموا. طبعا دي حمامة البخارة، وكل يوم او كل اسبوع او كل 4 ايام على حسب دعمكم هعمل لكم فيديو عن حمامة جديدة وكل حاجة عن الحمامة الجديدة، واعمل لكم كل كام يوم عن حمامة وعن مخلوق جديد، مش حمام بس، عن مخلوق جديد وكل حاجة عليه. بس انا عايز دعم منكم عشان انا ماليش دعم بكسل اصور فيديوهات، فانا عايز دعم كتير منكم الفترة ديت عشان اصور لكم فيديوهات كتير عن حمام وعن حمام لسه انتم ما شفتوش انواع كتير، وعن مخلوقات كتير مش حمام بس، لان انا بربي كل حاجه في المزرعه الحمد لله. فاصبحنا زي ما قلت لكم الحمام البخاري حمامه جميله. لو انت ما بتربيش حمام خالص وما بتحبش الحمام، انت ممكن تجيبها في البيت عادي جدا تربيها معاك في البيت ايزي. يعني دي حمامه هاديه جدا واصلا مش حمامه طياره، يعني حمامه بتطير طير خفيف جدا، يعني فاتح الشبابيك وعادي. فانت لو انت لسه مبتدئ وعايز تجيب حمام بخاري ممكن تجيب لك جوز غليل تربيهم، هيبقوا جمال جدا، وممكن تسيبهم معاك في البيت عادي ويبقى تمام خالص وتربيهم اكنهم طير اليف او اي حاجه. زي ما قلت لكم بقى، كومنتات، شيل الفيديو، فعل الجرس عشان افيدكم في اللي جاي. قشطه عليكم، فل عليكم. هو انت يا مصطفى ما بتفهمش خالص؟ جاي تتكلم مش شايفني بصور فيديو وبتفتح الباب؟ مش شايفني بصور فيديو؟